الخوت كنت درت واحد الفيديو على اللجوء، ياك قلت بغيت شي طريقه مزيانه باش نقادو الوراق. الدراري في الكومونتيرات الله يجازيهم بخير قال لك دير التعايش convivence. المشكل راه ماشي في convivence، المشكل خاصك مع من ديرها، فهمتي؟ هي راه ساهله، كدبر على وحده عندها الوراق، كتمشيو عند المحامي كيصاوب لكم contrat، هذيك ال contrat هو كيدفع لل comune contratto di convivenza، فهمتي؟ ملي كيدفع هو لل comune صافي كتسنى مشى كيعيطوا عليكم، صافي هما عيطوا عليكم كتمشي كتبدا عايش انت وياه شوية، كيجي ال vigile، فهمتي؟ كيديروا ال contrôle، صافي ملي كيدوزو ال contrôle كيلقاوكم معاشرين، كيعطيوكم واحد الورقة باش كتمشيو تبصموا بحال ما كي غتاخذ الوراق. ولكن الخوت راه المشكل ما كاينش معامل، شكون اللي غدير معاك هاد؟ واخا تبغي ديرها بالفلوس ولا تبغي دير معاك المزيان راه ما كاينش، فهمتي؟ هي من الاحسن ديرها بنادم بالفلوس، ولكن راه ما كطلعش غالية بزاف. كنعرف انا دراري داروا دغيا خادو ال permesso، داكشي ما كيتعطل شهرين كاع ولا 3 شهور كيكون متيري ال permesso ديالو، مشى بصم ومشى قاد الامور. هذه هي احسن طريقه باش كتصاوب الوراق. ولكن الخوت هاد الطريقة هذه اللي قلتها لكم، منين دخلتي تعاشر مع شي بنت، فهمتي؟ تعاشروا بحال الخوت، ماشي تعاشر معاه بحال المزوجين، تخشيو الشي فشي. ما بني على باطل فهو باطل، فهمتي؟ الا بغيتي شي حاجة مزيانه وسهل عليك الله فيها، بعد من الحرام، عايش انت وياه فاهم مع على المصلحة، صافي بقاو على المصلحة، ما تخشيوش الخوت شي فشي، وما تقايسه ما تقايسك، فهمتي؟ كل ينعس في بيتو راسو، هذاك الشيء تيدوز هذاك الشيء بسلام.